هل يمكن أن تبدأ التنمية من أقسام الشرطة وقاعات المحاكم؟ معكم دكتور وجيه السيد البنا ومدخل جديد للتنمية في ضوء أولوية الحاجات. نحاول الإجابة في هذه الحلقة على التساؤل التالي: كيف يمكن أن تكون التنمية في خدمة المواطن ترتقي به مادياً وروحياً مهما كانت محدودية موارد الدولة وفي ضوء أولوية الحاجات؟ يعبر مفهوم التنمية بشكل عام عن التطور المستمر الذي يستهدف الرقي بالوضع الإنساني والاجتماعي. فالإنسان هو غاية التنمية، أي هو الهدف من التنمية، وفي نفس الوقت هو وسيلتها، حيث لا تتم التنمية إلا به. وفي المقابل نجد كثير من الدول تنطلق جهود التنمية في واد، بينما احتياجات المجتمع الضرورية والملحة في واد آخر. بل قد يحقق الكثير من المؤشرات الخاصة بالتنمية على صعيد الدولة نمواً كبيراً، بينما هناك انحدار حاد في حالة المجتمع يدفع بكثير من السكان نحو الهجرة مهما كانت عواقبها، أو حتى التخلص من الحياة برمتها عن طريق الانتحار، أو في أفضل الظروف الثورة على أنفسهم، حيث التخلي عن أخلاقهم وأعرافهم وعقائدهم، فتنتشر الكثير من السلوكيات والأمراض المجتمعية المهلكة للإنسان وللمجتمع ككل. ومن هنا نعود للإجابة على التساؤل المطروح: كيف يمكن أن تكون التنمية في خدمة المواطن ترتقي به مادياً وروحياً مهما كانت محدودية موارد الدولة وفي ضوء أولوية الحاجة؟ وفي سبيل الإجابة على هذا التساؤل يطرح هذا المقترح مدخلاً جديداً للتنمية، مفاده أن تنطلق التنمية من أقسام الشرطة وقاعات المحاكم وغيرها من الأماكن التي تمثل مرآة لمشكلات المجتمع حسب طبيعة كل دولة. وتنطلق هذه الرؤية المقترحة من خلال 4 محاور تمثل في مضمونها مدخلاً جديد للتنمية في ضوء أولوية الحاجات. أولاً، رصد المشكلات الحقيقية في أماكن توقدها. في هذه المرحلة الأولى نبدأ برصد وإحصاء المشكلات التي تهم الإنسان أو التي تمس الإنسان، معيشته، وجوده، سعادته. وبالطبع نجد أن أغلب هذه المشكلات يتوقد شرره في أقسام الشرطة وقاعات المحاكم. فمشكلات المجتمع تظل تنمو وتنفجر بشكل كبير في هذه الأماكن، وبالتالي منها يمكن أن نحدد رؤية دقيقة عن الاحتياجات الحقيقية والملحة للمجتمع. ولا نحتاج في هذه المرحلة أكثر من تسجيل القضايا والمشكلات التي ترد إلى هذه المؤسسات رقمياً، طبعاً من خلال أدوات البرمجة، فنخرج بالإحصاءات والرسوم البيانية بشكل لحظي عن هذه المشكلات. المرحلة الثانية هي دراسة هذه المشكلات وفقاً لخصوصية كل منطقة، خاصة في الدول مترامية الأطراف، حيث تتميز المشكلات الاقتصادية والاجتماعية وغيرها من المشكلات بخصوصية كبيرة من منطقة إلى أخرى، خاصة في الدول مترامية الأطراف، سواء من حيث نوعية هذه المشكلات أو أسبابها أو الطرق المناسبة لعلاج هذه المشكلات. وعلى هذا الأساس يجب أن نستهدف بالتنمية تلبية حاجات الإنسان كل وفق بيئته. فليس من المعقول أن تكون مشكلات الإنسان القروي هي نفسها مشكلات وحاجات الإنسان البدوي أو الذي يعيش في الأماكن النائية أو الذي يعيش في المدينة، حتى توضع سياسات واحدة معممة كما يحدث في الكثير من الحالات.
حتى أننا نتساءل على سبيل المثال كيف توحد سياسة تنظيم النسل على مستوى دولة ما، في حين أن بعض أقاليم هذه الدولة يعاني من ندرة شديدة في السكان، بينما البعض الآخر من أجزاء هذه الدولة يعاني من ارتفاع في الكثافة. ونذكر مثالا لهذه الخصوصية المشكلات الأسرية. نجدها تنبع في بعض المناطق نتيجة الحالة الاقتصادية، وفي البعض الآخر نتيجة نقص التوعية، أو نتيجة الحالة الصحية، أو تعاطي المواد المخدرة، أو تفشي الأمراض المجتمعية كالزنا، أو حتى هجرة الأزواج للخارج. لذا من الأهمية في هذه المرحلة تحليل مشكلات المجتمع وفقا لخصوصية كل مشكلة ووفقا لخصوصية كل منطقة، وبالتالي تتطلب هذه المرحلة المعرفة الدقيقة للأسباب المباشرة وغير المباشرة لهذه المشكلات. المرحلة الثالثة استحداث مؤشرات أخرى للتنمية. بالنظر لمؤشر التنمية البشرية لهيئة الأمم المتحدة الذي يشير إلى مستوى رفاهية الشعوب، يتم قياسه وفق لثلاث معطيات، هي متوسط العمر المتوقع عند الولادة، ومتوسط سنوات الدراسة المتوقع، والقدرة الشرائية للفرد. وهو ما يجعلنا أن نتساءل: ماذا يفيد إذا كان متوسط عمر شعب ما كبير، وهناك الكثير من هذا الشعب يعاني الاكتئاب والأمراض النفسية، أو يعيش دون قدر أو دون أدنى قدر من السعادة والطمأنينة؟ وماذا تفيد مستويات دراسة مرتفعة مع وجود نسبة بطالة مرتفعة، أو وجود ما يسمى بهيكل العمالة المقلوب؟ هيكل العمالة المقلوب أي كلما زاد مستوى التعليم للفرد كلما قلت فرصته في العمل. وهذا يحدث في الدول التي تعتمد في التنمية على قطاع الإسكان، حيث يجذب هذا القطاع العمالة متدنية التعليم، وبالتالي العمالة مرتفعة التعليم لا تجد لها مكان كبير في هذا الجو الاقتصادي. ونعود لموضوعنا ومؤشرات التنمية، نقول ماذا يفيد ارتفاع دخل فرد أو قدرته الشرائية وهو ينفق دخله على المخدرات أو ما يعينه على الإفساد في المجتمع؟ أو هب أن فرد يمتلك كل هذه المقومات المادية ولكنه لا يأمن على نفسه وماله وعرضه، بل قل لا يأمن على نفسه من نفسه ذاتها، وهو ما يتضح من تصريحات منظمة الصحة العالمية أنه لا يزال الانتحار هو أحد الأسباب الرئيسة للوفاة في العالم. وبالطبع ما أقوله ليس تقليلا لأهمية المؤشرات التقليدية للتنمية، ولكن لتكن التنمية نحو بناء الإنسان وليس لتحويله لحيوان لا يفكر إلا في إشباع شهواته تحاصره الأمراض النفسية والمجتمعية فلا يكاد يفلت منها حتى مع تقدمه المادي. وعلى هذا النحو لا يمكن اختصار معيار التقدم الاقتصادي للشعوب في أرقام كمية للناتج والنمو في إطار السعي نحو إشباع حاجات لا محدودة لا تعبر في مضمونها عن الحاجات الحقيقية، كذلك في غياب للأخلاق والقيم التي تضبط السلوك البشري. لذا أقترح أن يستند في ذلك لمؤشرات أو اعتبارات أخرى كالمؤشر الأخلاقي. ما حال الأخلاق في المجتمع؟ مدى التعاون المجتمعي أو الإيثار، أو مؤشر الانتماء للوطن، مؤشر الرغبة في الهجرة، معدل المخالفات القانونية، معدل الجرائم، معدل الطلاق، الأمراض وأنواعها وغيرها من المؤشرات التي تعكس جودة الحياة، وذلك بجوار المؤشرات التقليدية، مع اقتراح طبعا
وضع أوزان نسبية لنوع المشكلات وخطورتها على الإنسان والمجتمع والبيئة وعلاجها وفق أولويات هذه المشكلات. المرحلة الرابعة خريطة مشكلات المجتمع. حددنا المشكلات، حصرنا المشكلات، فحصنا أسبابها وفقا لخصوصية كل مشكلة وكل منطقة، استحدثنا مؤشرات جديدة للتنمية تعبر عن جودة الحياة. نأتي للمرحلة الرابعة وهي وجود أو استحداث خريطة مشكلات المجتمع، وهي خريطة حقيقية بأقاليم الدولة يتضح عليها تلقائيا وبطريقة لحظية مشكلات الدولة باستخدام تقنيات البرمجة التي تستحدث لتسجيل القضايا في أقسام الشرطة وقاعات المحاكم أو في أماكن توقد هذه المشكلات وفقا لظروف كل دولة. فتضع الحكومة بوزاراتها ومؤسساتها المختلفة نصب أعينها هذه الخريطة التي تتحول من خلالها أقسام الشرطة وقاعات المحاكم من مؤسسات لحفظ الأمن وتحقيق العدالة أو الفصل في القضايا إلى مؤسسات تمثل مرآة أو محور للتنمية في الدولة ككل. وبالتالي تتغير النظرة لخريطة أقاليم الدولة من كونها عدة تضاريس إلى عدد من القضايا التي تهم المجتمع. ومن خلال هذه الخريطة التي كما قلنا تتحول على إثرها خريطة الدولة من مجموعة من التضاريس إلى مجموعة من المشكلات والقضايا التي تهم المجتمع، بالتالي تسير الدولة نحو خطى أكثر كفاءة وفاعلية نحو تحقيق التنمية التي تمس احتياجات المواطن الملحة، أو كما نقول التنمية الحقيقية دون انفصام عن واقع المجتمع وأولوياته. وقد يقول قائل أن هذه الرؤية تستهدف بالتنمية فئة معينة في المجتمع دون سواه، ويمكن الرد على ذلك بأن هذا التوجه في الوقت الذي يستهدف علاج المشكلات الأكثر إلحاحا لفئة معينة فهو يؤدي كذلك إلى خلق أو تهيئة بيئة جيدة لانطلاقة اقتصادية واجتماعية لمختلف مكونات وطوائف المجتمع، كما ينهض بالمكون الرئيس لأي عملية للتنمية الحقيقية وهو العنصر البشري. وفيما يلي تصور مبدئي لما يجب أن يترتب على شفافية وواقعية خريطة مشكلات المجتمع. أولا، في ضوء هذه الخريطة يتم تحديد المواصفات والمهارات التي يجب على أساسها اختيار المسؤولين والمحافظين وتزكية الأعضاء في مجالس النواب وغيرها من الإدارات القيادية حتى تتوافق قدرات القيادات مع احتياجات الأماكن التي يشغلونها. كما يتم تخصيص نفقات الموازنة العامة وتحديد الإيرادات المستهدفة وتشكيل السياسة المالية والنقدية بشكل عام وفق لمعطيات هذه الخريطة. وكذلك تتوزع المهام والأولويات في الدولة، فينظر كل مسؤول للمشكلات التي تؤرق مجتمعه وفقا لأولوياتها وكيف توظف الإمكانات المتاحة توظيفا أمثلا لعلاجها مع مراعاة خصوصيتها ومراعاة التنسيق بين الوزارات والمؤسسات المختلفة الحكومية وغير الحكومية من مؤسسات المجتمع المدني. على سبيل المثال تضع وزارة التعليم نصب أعينها المشكلات المجتمعية في طرحها للمناهج الدراسية، وكذلك توجه أبحاث الدراسات العليا نحو علاج هذه المشكلات، والأجهزة الاقتصادية والتمويلية الربحية وغير الربحية توجه قدراتها وحوافزها نحو علاج هذه المشكلات في أماكن تواجدها، وكذلك الجهات القانونية تضع القوانين التي تردع المخالفات وتسد ثغراتها التي يستغلها ضعاف النفوس، والأجهزة الصحية تركز على الأماكن التي تنبع مشكلتها من النواحي الصحية، وعلى نفس المنوال تتحرك الأجهزة الأمنية. وكذلك الإعلام يضع أولوياته وفقا لتلك المشكلات،
فيطرح أسبابها وحلولها والوقاية منها في مواده الفنية والإعلامية. وكذلك الجهات المسؤولة عن التوعية والدعوة تتناول مشكلات كل منطقة على حدة، فتبث الإرشاد وتحفز الهمم. وأخيرا يجب أن تراقب هذه الإحصائيات وتقيم الجهود وتطور الآليات ليكون مجتمع أقل مشكلات وأكثر سعادة. حتى وإن لم يكن الأغنى ماديا، فكم من دول يرتفع بها معدل النمو والدخل، ولكن تعاني هذه الدول من تفشي الجريمة والانتحار والتدني الأخلاقي والتفاوت الحاد في توزيع الدخول. ومن هنا يمكن أن يبدأ السير نحو تنمية يجب أن تكون متكاملة متناسقة الجوانب، روحية واقتصادية واجتماعية، تمزج في طياتها مختلف الحاجات الإنسانية، فلا تطغى حاجة على أخرى نحو تحقيق الرفاهية الإنسانية. كان معكم دكتور وجيه السيد البنا، دكتور اقتصاد. نلتقي في حلقات قادمة إن شاء الله، ومرفق رابط المقالة كاملة باللغة الإنجليزية واللغة العربية في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.